بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من نخيل وجنات ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا من غل إخوانا ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق أخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا
نصيرا صدق الله